Is it behind the camera? Uh-huh. Ready, set, go. السلام عليكم شباب، كيف اخباركم؟ اليوم رجعت لكم مقطع جديد. اليوم يا شباب بعرف ان عم تقولوا لي يا عبد الله كل شوي تقول لي ما بدك تغيب تقطع. يا شباب اقسم بالله اني مصور فيديوهات، وربي وربي انه صار عم صور فيديوهات يا شباب، بس المونتاج عم يصير مشاكل بالمونتاج. اقسم بالله فيديو والله 3 فيديوهات لحد الان نفس المشاكل، نفس المشاكل عم تنعاد، يصير مشاكل بالمونتاج ما اعرف ايه. المهم خليني اسكت. اقسم بالله يا شباب 3 فيديوهات صورت يا شباب، بس اقسم بالله انه كلياتهم مكلتشين او يعني عم علقوا بالمونتاج وعم يروح الفيديوهات، ها بح بح. المهم يا شباب اعذروني صدقوني رح احاول قد ما فيني انه انشر فيديوهات، والحمد لله يا شباب نزل الترند، مع انه متاخر عن الترند. اقسم بالله اني متاخر عن الترند، والترند صار له اسبوع كامل من نازل. المهم وانا دائما متاخر، اخ بس خليني ساكت يا شباب. عم اقضيها وارزن، عم اقضيها فورتنايت. يا شباب اكتبوا لي كمان تحت بالتعليقات اذا بدكم انشر بهي القناه العاب فيديو، العاب مثل فورتنايت، رح يضل نفس الضحك نفس كل شيء، بس الالعاب نحاول فورتنايت وارزن وما اي شغله بدكم اياها العبها بلعبها، قولوا لي كمان تحت بالتعليقات. ويا شباب ممنتج عم يتكاسل شوي، الممنتج انا رفيقي يعني، المهم عم قل لي بده like واشتراك يا شباب. اذا بدكم ننشر فيديوهات كثير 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 لا تنسوا like واشتراك يا شباب، مشان الممنتج يطلع هيك على الفيديوهات وهو عم يطلعوا عم يجيبوا تفاعل كثير، فيشد حاله شوي وانا كمان شد حالي شوي. فلا تنسوا like واشتراك، خلينا نوصل الحلم تبعنا 10000 مشترك. يلا خلينا نشوف ترند لابوبو. بعرف انه انا متاخر عنه بعرف، بس هو ترند هلا نازل عامل عليه reaction، ورح نشوف مقاطع بعض المقاطع اللي ناشرينه الاولاد الصغار. هلا بفرجيكم من الاولاد الصغار ولدنا، يعني ترند ولدنا. خلينا نشاهده ونتابعه لهذا الترند. Please, please be pink. What is this? Gray Labubu? No! What is it? Love. What the fuck يا شباب، هاي شنو هاي؟ استغفر الله العظيم. Okay, never mind. هاي شبه هاي اول واحدة شبه، اقسم بالله مو طبيعي وربي. لو واحد خليني ساكت يا شباب. شو ردة فعل، شو هالولدن هاي يا عمو؟ بس طلع عندنا المجانين في بالعرب، في مجانين عند الاجانب مليان، هو مليان، بعرف انه مليان عند الاجانب اكثر من العرب، بس يعني العمى ما توقعت لهيك توصل ولدن انه مثلا هاي لعبة دمية هيك يجنوا العم. والله يا قد هدول بيطلع مصاري مصاري شو اسمه تبعت لابوبو، يا عفو الله بس. I take it back. Wait, you guys. Please don't be blue or green. ان شاء الله شو هالولدنة يا شباب، ان شاء الله. شوف شوف شوف. I energy that this is the secret, guys. يا الله من شاء الله، شو هالولدنة هي يا شباب؟ اقسم بالله لو اخ يا شباب وربي اخ. خليني ساكت وربي انت حكيت، بس خليني ساكت، خليني ساكت. Is it behind the camera? Uh-huh. Ready, set, go. Go. What the fuck لعمو، لو اعطينا مليون دولار ما بتعمل هيك ردة فعل. يفكح عينك العمى، شو هالولدنة يا شباب؟ اقسم بالله شو هالولدنة العمى، كلها دمية. اقسم بالله لو دمية بتتحكي او بتتحرك بقول ها يلا خليني ساكت، بس دمية دمية يا شباب. اقسم بالله على هيك دمية، اقسم بالله شكلها مثل شكل الصنبنجي هذا. شو هاد؟ شو هاي الدمية هي يعني؟ شو هاي الدمية؟ حط لها صورتها هون. شو هاي الدمية؟ ان شاء الله هاي الدمية شو هاي؟ او حط لها هون يعني هاي الدمية شو هاي؟ هدول الدمية شو هدول؟ يعني هيك عندها عيون، لو عندها اسنان هيك مثل خلينا ساكتين يعني. هذا شو؟ حيوان انسان هذا شو هذا؟ سبحان الله يا زلمة، اقسم بالله عليك ردة فعل. شوف شوف شوف. Go. You get the secret! Oh my god! لونها رصاصة، هي نادرة ما بتطلع لك نادرة. ايوه وبعدين كلها دمية، كلها ترند يا شباب. عم انت اكلين حق إيه والله لا بوبو، كل العالم عم يشتري، عم تدفع مصاري مدري قد ايه حقها. هات لنشوف قد ايه حقها لك للابوبو. تعال يعني شاهد علاوي وياي ليك 45 دولار يورو حق شو اسمه 17 18 يورو 48. شو هاد شو هاد يعني مشان اللعبة هي هيك حق 45 دولار. ليك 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 84 دولار هاللعبة، 84 يورو مش هاللعبة. لا لا، العالم جنوا، رب العالم جنوا. 84 دولار من هاللعبة. كان دمية يا اخي، يا ريت لعبة بتحكي لك، يا ريت بتتحرك، يا ريت بتعمل، يا ريت. هاللعبة ليك يا عفو الله، ليك الرصاصية هي، هي النادرة حائط. لا عم تمزحوا. ليك رصاصية 389 دولار يورو. لا عمى يا شباب، اقسم بالله الوضع مو طبيعي. 389 يورو اللعبة، اللعبة. شوف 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 من هاللعبة. والله لو اللعبة تتحرك بتحكي مثل الانسان ما بشتريها. 384 يورو عشان هيك لعبة؟ تبا لك ولأمثالك. اي والله، اي والله زرب عليكم، اي والله. لا عم والله العالم جن، اقسم بالله العالم جن. Go. Who do we have? مليون دولار ربحت. What is it? Is it the secret? Oh my God, oh my God, ربحت مليون دولار. Oh my God. Oh my God, it's a secret! Oh my God, it's a secret! Oh my God, the face is kind of scuffed a little, but that's okay. Oh my God, it's يا هلا ومرحبا، صبحك الله بالخير غناتي، شحالك؟ تريقتي؟ تنفستي؟ يا عسى ما يتنفس غيرك اقلك. لا لا، ما شفتي القفل؟ الله ينعم عليك. ابين للناس اني مكفول. اهين بس انا اهين اقسم بالله. لا حتى يا جماعة دايلر. ينقد ولكن اهين بس. اي نعم يا جماعة، طلبت 6 لابوبو وكلفني الموضوع شايف كثير من كلفه المال. كثير من المال. احكي قد ايه كلفك، احكي احكي مشان هيك لعبة، احكي. اي والله لابوبو. انت بس بدي افهم قد ايه عمرك، انت قد ايه عمرك عم تفتح هيك يا اخي؟ شو هالولد؟ انا اقسم بالله سبب، اقسم بالله العالم بدل ما عم تكبر تكبر عالم معهم، لا الصغار صاروا اعقل، يعني مخهم او صاروا اعقل. ما كانت تطلع مني لا لا لعن، يعني انه مخهم لك الاولاد صاروا مخهم، يعني انه قصدي انا مخهم اكبر من الكبار. ليك واحد هيك عمره هذا يمكن 25 سنة 27 سنة هيك بفتح العاب. ليك ليك مشان الله يا اخي اقسم بالله. تحول ذئب هذا. اخوياه. عم عوي ليه عم عوي؟ واحد طيب فيهم شو؟ يكرر. هذا اهم شيء. ايه هذول الجداد. ترى الفضة ليك حقه 2000 مدري 2500 ريال حقه، يعني قد ايه على الدولار؟ والله ما بعرف، انتوا اكتبوا لي يا السعوديين تحت قد ايه على الدولار مشان الله. لابوبو، واخيرا حنعمل مع بعض unboxing للابوبو. هون انا عندي ال have a seat، هدول لابوبات؟ اللابوبات اللي بيكونوا قاعدين. هذا شباب شو، اقسم بالله شباب شو عم يصير؟ 6 لابوبات. لابوبو number 1. لا استغفر الله العظيم، هيك ماني ساكت، ما بدي ابلع block او يحضروا لي فيديو لابوبو تبعي number يعني 1. باليوتيوب. okay ثاني واحدة رح افتح هاي. 2 3. فتحت لي ال pink. لابوبو number يا الله شو ردة فعل، شو ردة فعل يا الله، يعني شو عم يطلع لهم انا مصاري؟ اقسم بالله مالي فهمان يا شباب، اقسم بالله مالي فهمان. يعني لعبة لعبة اقسم بالله لعبة لعبة، اقسم بالله لو عم يطلع لي مليون دولار ما بعطي هيك ردة فعل. لا كذاب، يعني بجن طبيعي، بس يعني مو هيك، مو على اللعبة اقسم بالله، مو على لعبة شباب. شو هالولدن هي اقسم بالله وصلنا نحن بزمن، وربي زمن. خلينا ساكتين يا شباب. ليك ليك صار هيك لعبة، هيك لعبة واحد بجن عليها اقسم بالله يا شباب، ما بعرف هيك لعبة توصل حقها بالمئات بالالاف دولارات. لا please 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 please. والله عرفان ردة فعلك، اقسم بالله عرفان. This is لابوبو لبستي. This This is لابوبو number 4. This is لابوبو number 5. Oh my god. Wow, oh my god، عم غمض عيونها هيك انا عم oh my god، ما احلى لابوبو. This is Labubu number 5. 1 2 3. It's gray. Oh شو عليه؟ This يا يا يا، شو عليه؟ صار تعوي، ما فهمت انا شو عليه؟ انا عليه؟ Wow، جد كتير حلو. This is Labubu number صاروا يحكوا انجليزي، ما عاد يعرفوا يحكوا عربي. سبحان الله سبحان الله. It's gray. Oh, it's cute. This شو عليه؟ Number 6. وهدول هم كل اللابوبات اللي طلعوا لنا. I'm so happy، ما عاد عرفت تحكي عربي. I'm so happy عن جد so مشكلة بنت، ما فيني اغلط انا، اقسم بالله ما فيني اغلط. المهم يا شباب، اقسم بالله ترند زق والعالم زعلانين على هيك ترند، اقسم بالله على هيك لعبة هالقد ما بتوصل 10 سنتي، اقسم بالله ما بتوصل 10 سنتي، حقها بالمية 200 دولار بلا ما يروح يتبرعوا فيها هدول المصاري، العالم عم يموتوا جوع. ان شاء الله يا شباب، اقسم بالله وصلنا عند وصلنا لفترة انه اقسم بالله وين صاروا يلهونا بهيك شغلات يا شباب، شغلات هيك تافهة مشان هن يشتغلوا بهيك تحت الطاولات. خليني ساكتين يا شباب، ما بدي افتح موضوع ما دخلني انا فيه. بلاكم هذا الترند الزبالة، تروح تشتري تدفعوا حق 50 دولار، ادي حقها يا اخي، ادي حقها مثلا 10 دولار، ايه مشي الاولاد الصغار، ايه مشي يا اخي، ايه ما بتضر ما بتفنع، مع انه منظر اقسم بالله هيك منظر لعبه، اقسم بالله هيك لما تروح تجيب يا اخي، حتى انا بعرف انه الدبابيب حرام انك هيك بيكون عندك تمثال او هيك شيء، انا بعرف ما بعرف اذا هذا الشيء حقيقي ولا لا، بس انا بعرف انه حرام تجيب هيك تماثيل، انه ما بعرف، انا ما بعرف بدي احكي لكم، ما بدي فوت هلا بالدين. عندك تدفع 50 دولار على لعبه لا بتحكي ولا بتتحرك، وحتى الذكر بتعملها هيك بتنشق، يعني تضيع مالك وبتضيع وقتك، ما لها طعمه، اقسم بالله ما لها طعمه. يعني ليه بدك تشتريه؟ انا ما بعرف ليه صار على الترند على لو يا اخي شوكولاته دبي ايه كان لها طعمه يعني، وكانت غاليه هي، مع انها غاليه بس لها طعمه. انا ما جربتها ولا حد جربها، بس انا سمعان انه طيبه، ويعني لا ما معك ما شريت انا، اقسم بالله كان فيني اكلها الاصليه اصليه، بس اقسم بالله ما يعني شفتها قدامي وكان فيني اشتريها ومعي حق اشتريها، بس وربي ما لي نفس. يعني شو حتطلع؟ يلا اكلتها على 50 دولار 60 دولار مدري قد ايه بدك تاكلها، اخر شيء ها صارت ببطنك يوم يومين بتنسى طعمتها. وهي كمان لابوبو تشتري حقه 50 دولار 60 100 دولار، اخر يوم يومين اسبوع اسبوعين بينتهي الترند كل ابوه كل اسبوع. هذا الترند طالع وبينزل بيوم يومين ثلاثة اسبوع، فبلا ما تروح مصاريك روح عندك مصاري انت كثير مالك عارفه وين بدك توديهم، تبرع لك لاهل فلسطين، تبرع لوين ما بدك، روح تبرع لاهلك، لا لاخوك الصغير، لاخوك اعطيه مصاري، ولا تعطي لك لعبه هيك لابوبو للاولاد الصغار. المهم يا شباب، حكيت اللي عندي انا وتفرجنا استمتعنا شوي. لا تنسوا ال like واشتراك، خلينا نوصل الحلم تبعنا على 6000 مشترك، واكتبوا لي تحت بالتعليقات بدنا شو بدكم يعني ننزل الفيديو الجاي، ومع السلامة.